عليكم مشاهدين ديالي، تبارك الله عليكم. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كي قيالين؟ كي صبحتوا؟ كي صبحوا احبابكم وليداتكم وعائلتكم؟ كلشي على خير وبخير، نتوما مزيانين في احسن ظروف ان شاء الله. وكيف عاملين على غلبتكم هذا النهار اليوم قايله تبارك الله الحراره يا المشاهدين. الحبايب ديالي ديما شكيت عليكم طحت عليه شحال هذه، ودابا كينوض عليا كيحرقني من العظام من هنا يا المشاهدين. عرفتيني انا شنو عند واحد السيده كيعيطوا له حكامه، كنت رد من اللوسه طيفي كيعيطوها الطيفي. هنايا السيده عندها البركه ديالها كترد الفكاك، كتكوي على بوزلوم مزيانه بزاف بزاف كيجبروا عليها الناس، كتكوي على بوصفار وكترد الفكاك. دابا انا غنمشي عندها في يد الله والنبي رسول الله. اي والله ادعوا معايا المشاهدين الله يشافيني. حنا في الدقله ديال الحومه الطايفي غنمشيو عندها. الدار ديالها جات غير هنايا اون باس في الطريق للكومبا، غنجيبوا لي شنو كتجبروا الدار ديالها. ونتمنى والله الشفاء والعافيه. اختكم مريم عيانه شويه، يدها كيحرقها كينوض عليها، دابا كنت غنمشي عندها اليوم. والله الا المشاهدين سمحوا لي بزاف وقبلوا علينا، ولا قلنا لكم شي حاجه ماشي هي هذيك. اي والله المشاهدين شاركنا معكم هذا المحور ديالنا. تابعوا الفيديو انتم شوفوا المنظر غزال والطبيعه كتحمق. شوف تبارك الله على خضوره، شوف على منظر، شوف على الدنيا. هذا الصفصف، هذا الورق الصفصف هذا مزاول كيعملوه الناس مستلمه سخانه. هذا الشجره الصفصف واعره، هذا كراس خلاص راه وريت لكم مره اخرى. هذا الدفن كيعملوا كراس كيطبخوا به الخبز يطبخوا به الكواسع يطيبوا به. وخليكم المشاهدين تابعوا معايا الفيديو الحبايب ديالي. نتمنى الله يكون حبابكم عائلتكم كلشي على خير وبخير. انا ماشيه عند الحاجه شريفه وداك الساعه نوريكم. تبارك الله عليكم. شوفي تبارك الله القصاب فنين هنايا، والزيتون عندهم الزيتون كيحمق. هو وجد اسامه والنوار نوار واعر تبارك الله. كي هذا النوار المشاهدين كنهديكم هذا النويرات. ها انتم المشاهدين ديالي الحبايب كنهديكم هاد الوريدات هادو مزيونين، الريحه ديالهم مزيونه. اسامه فنين. تبارك الله ديك الداليه كتحمق يا المشاهدين. شعله غارسه عندهم كتهبل تبارك الله. الطبيعه داك الكرموس الغده دابا غيجي هذاك التوت، راه هو التوت المشاهد. العنب هذيك الليمونه، هذا الخرطه الزرع ماشي الزرع، هذا الخرطه اللي كيتعطى لك سيبه. هذاك العليق اللي لقيتنا من التوت ديك النهار خلاص. وهذا الجمار هذه منسى خلاص. ايوا المشاهدين الحبايب ديالي خليكم معنا تابعوا الفيديو. ها انتم مشاهدين غزاله هاد الغرفه فينا فيها الزيتون فيها الكرموس. راه الغدانه اسامه كرموس. هذه الزيتونه هذه غدانه، هذه حتى هي الزيتونه، هذه الكرموس طالعه عندهم غريسه مزيونه تبارك الله المشاهدين. الحومه واعره بانت لي الشرمزي، والحومه تقريبا الشانطي هنا الاكبر تبع المترو. كاين هنا كاين الكرا كاين الشرا. الناس اللي عندها باش الله يرزقهم، اللي ما عندهمش الله يرزقهم، اللي عندهم الله يزيدهم الله يكثر عليهم. شوف تبارك الله فنان واعر. تبارك الله هاد الكرموس يصلح على النبي رسول الله المشاهدين. شوفي الطبيعه، شوفي المنظر كيف الزيتون هنا. الحومه غزاله تبارك الله، هي كتسكن في الدار ديال البرداع المشاهدين. عاد شرات مسكينه في الدار ديال الارض هنا وبنات الدار تحولت لهنايا. ونتمنى والله الخير. ها المزاحه عندهم فلنا هذه المنقاسه كيعيطوا لها المشاهدين. وها الكرموس تبارك الله فين ها حق ثروه تبارك الله. شوف على منظر كيحمر. وبنات هنايا شرات هنا والارض وبنات مسكينه كيجيو عند الناس ديالنا تبارك الله عليهم. ها انتم كيجيو عند الناس كيردوا على يدهم كيردوا على الفكاك كيكويو على الصفير كيقطعوا وزلهم. عندها مسكينه بزاف البركات عند الله. يجيب الشفاء للجامع واللي مريض الله يشافيه واللي صحيح الله يخلي له صحته. ها انتم ها الزرع كيحمق. هذه اسمها فرينه. هذا اللي عيطوا له فرينه. هذا واعر، هذا ماشي الزرع، هذا فرينه. كاين فرينه كاين حيار كاين ياخر شنو اسمه كاين نساها تبارك الله عامر فرينه والزراع. وكاين واحد الاسم ياخذ الزرع باقي ما عرفتوش. دابا نسقسي الوالدات كلهم. خليك اسامه معايا ديال الحاج وكل هنايا. السلام عليكم شريفه. كاينه الحبيبه مازينا عندك ضيفنا الله يجعل ربي يسهل علينا وعليك وعلى الجامع. واش مبروكه الله يحفظك من ديك ورا مريضه الشريفه جيت الله العالمين.
نتوما الحبايب ديالي ضروري خصني نمشي نجيب القريعه هذا الماء، قالت لي ضروري على الماء ما نقدرش نعمل يدي فيك، ستعزم لي عليهم تقرا عليهم الرؤيه الشرعيه قران كلام الله وترد لي فكاك يدي من هنا. قالت لي دوق على مولات الحانوت هي كاينه هنا جيبي القريعه هذا الماء بنتي واجد. ونتمنى الله الشفاء والعافيه للجميع، واللي مرض الله يشافيه واللي صحيح الله يخلي له صحته، الله يبعد عليه الافات والمرض الدنيا. تحيه الناس الغربه كاملين، تحيه الناس ديال الخميسات، تحيه الناس الشدريف. هانتوما المشاهدين ديالي والله تحيه المغاربه كاملين، بلا بكم ما نكونوش، بلا بكم ما نطلعوش. تحيه لكلش الجاليه المغربيه كامله. دخلوا عندي القناه ديالي، عملوا لي جيم، عملوا لي ابوني. المشاهدين اللي قبلت عليكم شوفوا الفيديو. انا غندوق على المراه باش تعطيني قرعه الماء ورجعنا عندها. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي الامه سيدنا محمد كفاء اجمعين. خليكم معايا تابعوا الفيديو. انتم المشاهدين جبت قرعه الماء، نتمنى الله يجزيكم هذا اللي كنعمل ديالي. ها انتم الحبايب ديالي وخوتي العزاز، انتم اخوتي الحبايب، جبت قرعه الماء غنمشي عندها. والله غير كنقف عندها كنحس بالراحه وديك الدار ديك السيده. والله الله والعزه والله يسهل عليكم كتعزم. شكرا بزاف مشاهدين، تابعوا معايا الفيديو. شكرا بزاف. سامع تبارك الله عليكم المشاهدين ديالي. هانت انا قطعت نوار، انا خرجت من عند الشريفه القريعه هاد الماء. مرتينا غنمشيو للطرمبيه 16 نعودو فيها ولا 7 تجي من الشرافات هنايا حدانا كدوز على الكونترول ملوسه مع البراج. تحيه للجندرم، تحيه للناس المخزن كاملين، الامن الوطني، وتحيه للمغاربه خارج المغرب وداخل المغرب. نتمنى والله الخير والفرج من هنا قدام، والله يهز علينا هذا الشيء، الله يرد الماء نجراه، والله يجعل ربي الحبيب يفرج علينا وعلى المسلمين جميعا، ويزرب علينا هذا الوباء، ويولي الانسان يمشي عند حبابه وعائلته، والانسان يخرج ويدخل في خاطرو في الراحه ديالو. نتمنى والله الخير كامل من الجميع، اللي في نيته شي حاجه الله يقضيها له، قليله ولا كثيره، الله يفتحها في وجهه ويحفظ له عائلته وحبابه. وشكرا للمشاهدين، تابعوا الفيديو. انا خارجه للشانطي كيف اختكم مريم شويه عيانه شتيتو لهلا يوريكم باس الحبايب. دخلوا عندي القناه ديالي ودعموني شويه وساعدوني، الله يبقى معكم. كنشكركم اللي عجبو الفيديو يتفرج، واللي ما عجبوش تا هو يتفرج. كنشكركم الحبايب، هذا النوار تا هو كنهدي لكم مرحبا عليكم. هانتم المشاهدين مزيان ونسمعني مزيان مسكين ما جا مورايا المزوينات الكوبري حيوان، والله الا فيهم الخير بالله. الانسان اللي جبر ما جبر في يعمل خير عملوا في الحيوان، قطيطات ليبات من الحشاكم، الحاجه اللي خلق الله فوق الارض كامله اللي ما كتهضرش راه فيها الخير مزيان والله العظيم. الله ينبهنا وينبهكم من الخير، والله يجعل ربي يفرج علينا وعليكم. وكنشكركم يا المشاهدين الحبايب ديالي، يا الغزلان يا الفنين، عملوا لي الجيم والجرس، دخلوا عندي يا الغزلان ديالي يا الفنين، الله يخطيكم عليا وصافي بلا بكم ما نقولش. تحيه للمغاربه، تحيه للمغاربه بزاف بزاف، تحيه كبيره من هنا حتى لا فرنسا، من هنا حتى اسبانيا هولندا فرنسا المانيا، تحيه الناس ديال السعوديه، تحيه الناس ديال تركيا، تحيه للجاليه المغربيه كامله، تحيه الناس ديال اوروبا، وتحيه الناس ديال الداخل كاملين. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم. نشكركم كيسولوا فيا في الكومنتيرات، كيكتبوا لي تعاليق مزيونين بحالهم، كيقولوا لي اختي مريم زيد من قدام هذاك ولدي لك الداليه فنه وريها المشاهدين غزاله هذيك الداليه راهي تبارك الله المشاهدين كتحمق. شوف انا غريسه فنانه هذه وليدي وحده كتندا عادي، ملي كتباع هاد الغرسه غزاله تحت بيه شي دكتور هي تما نزيدوش على الديكور فيها حمق واعر عادي. ايوا المشاهدين نتمنى والله يكون عجبناكم هذا النهار، عجبكم الفيديو ديالنا، عجبتكم السعاده اللي خلقنا معكم اليوم. عندنا هو مزيون قصاب كيحمق. غنمشيو الشانطي، حنا قربنا الشانطي نركبو ان شاء الله. ايوا تابعوا معايا الفيديو، خليكم معايا حتى نوصل ونكمل لكم معايا الفيديو من تحت ان شاء الله. المشاهدين ديالي تبارك الله عليكم، تهلاو في راسكم، نتمنى والله يعجبكم هذا الفيديو، نكونوا دوزنا معكم نهار مزيون. سمحوا لنا بزاف، حنا وصلنا للشانطي غنشدو دابا الطرمبيه ان شاء الله غنعاودو بحالنا. كنشكركم بزاف، كونوا خفيفين على قلوبكم، ونتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو. صحه فطوركم، تهلاو في راسكم، حبابكم عائلتكم، الله ينجيكم من افات الدنيا. سلام الحبايب ديالي الغزلان ديالي المشاهدين ديالي الفنانين، يلا بسلامه.